في ليلة من الليالي اجتمع أبو معاذ مع ربعه، الجوع ذابحهم كلهم. قال فهد: يا عيال وش نتعشى؟ الساعة 11 وحنا الحين ما أكلنا شيء، خلونا نلحق على المطاعم قبل لا تقفل. رد أبو معاذ وهو بذيك الثقة: أركد يا رجال لا تشيل هم، درة المكونات فاتحين من 2 الظهر لين 2 الفجر، ما يحتاج نفكر، هذه هي الوجه الأساسي لكل يوم. قام واحد من الشباب اللي دائما يعاني قال: لا كل شيء ولا يدخل أبو معاذ في موضوع العشاء نهائيا، يكفي النكبة الأولى ولا نسيته، خلونا نتعشى تميس وفول. اسكتوا الشباب كلهم، وابو معاذ رفع حاجبه وقال: تميس وفول في الليل وخميس وليلة جمعة تستهبل صح؟ قال: لا وش فيها طيب نعمة. رد الشباب كلهم بصوت واحد: احنا مع ابو معاذ هالمرة بنعطيه فرصة. ابو معاذ قام وقف لف شماغه على يده كأنه بيبدأ مضربه، وامسك خويهم الملقوم وقال: شوف يا طويل العمر، البيتزا عند درة المكونات مو أكل وبس، هذه تجربة، والعجينة عندهم مخمرة 3 أيام، والطماطم جايه من إيطاليا شخصيا، والجبنة عندهم موزاريلا تذوب زي الزبدة، وتقول لي فول من جدك أنت؟ والشباب انفجروا كلهم صوت واحد ضحك، قالوا: تم يا أبو معاذ معك أقنعتنا. قال: طيب أبى أجي معاكم، لكن يمين بالله إن ما عجبني ما أدفع ولا ريال واحد. أبو معاذ بذاك الرد السريع قال: يا رجال ما نبي منك شيء، أصلا المطعم حاط عروض وخصومات بنخليها عليك الخصومات، وإذا رفضت تذكر إني بعلنها مضرابة تاريخية في حي السويدي. اضحكوا الشباب كلهم، وفي النهاية الرجال اقتنع، وأول لقمة من بيتزا درة المكونات قال: والله يا أبو معاذ إني كنت ظالم وظالم المطعم، ما فيه زي البيتزا النابولية عندهم. وبعدها قال وهو يضحك: لكن اسمعوا، ما حد بيدفع ولا ريال، عشاكم عليه أنتم والكاشير والعمال واللي بالحي كلهم. ومن يومها صارت بينهم قاعدة: إذا العشاء بيتزا في الوجه دائما درة المكونات اللي موجودة على طريق سدير بحي السويدي وعلى حساب خويهم. درة المكونات مكونات إيطالية أصلية، موقعنا بحي السويدي بطريق سدير، وعندنا توصيل وعروضات يومية. الله يحييكم جميعا، وأنا أول من يستقبلكم، نتشرف بزيارتكم جميعا، واللي يدعمونا واللي وقفوا معنا والله العظيم ما ننساه لكم. الله يحييكم. لا تقاتل لأجل قضية مين قضيتك الشخصية. احنا النهارده ولاد النهارده خلاص، اللي فات مات، عفى الله مع انسانس، بس احنا لازم نحب بعض كلكم.